يعني افضل البرامج ومعطيات والسكيورتي فيها من ناحيه الديباجينج، يعني اختيارك للغه، هل فكره تصحيح الاخطاء في البرمجه، هل هذه تؤدي الى مؤشرات حق اختيار اللغه؟ هلا ديباجينج هو جزء من اجزاء عمليه البرمجه. شو هو الجزء هذا؟ شو بيعمل الديباجينج؟ الديباجينج بيعمل فحص للبرنامج، يعني التخلص من الاخطاء اللي موجوده في البرنامج. تماما، لحتى المبرمج نعم يعرف شو في عنده اخطاء ضمن البرنامج تبعه. جميل. فاذا كان فيه خطا، الديباج بيعمل فحص للكود كلياته، عادل. اما عن طريق كومبايلر او انتربريتر. حلو. طبعا الكومبايلر بيفحص بشكل شامل، بينما الانتربريتر بيعطي سطر سطر الفحص. بعد الفحص طبعا اذا كان في اي خطا بيعطيك انه في خطا، البرنامج مثلا بوقف انه بيعطيك خطا بالسطر الفلاني. فهمت عليك. هذا بالنسبه للديباجينج. وبنفس الوقت كمان في عمليات العرض. عرض مثلا في مثل لغات برمجه، في البعض بيعاني من الاظهارات تبعها بالنسبه للعرض التطبيق تجريب. عدل. انا عم اشتغل تطبيق ممكن يكون مثلا بتطلب جهاز بي سي مواصفاته جدا عاليه، صحيح، لحتى يتحمل التطبيق اللي انا عم اشتغله. عادل. مثلا تطبيقات الاندرويد مثلا بعضها، مثلا الفيجوال اندرويد ستوديو. اندرويد ستوديو مثلا بده مثلا مواصفات جهاز يكون عاليه لحتى يتحمل. حطوا لنا بالله الشاشه مالتي، يا ريت تكلمنا على هذا التطبيق اللي سأل عنه قبل شوي الدكتور انور. هذا تطبيق مخبر كيميائي. شنو هذا المخبر الكيميائي؟ مختبر يعني. هذا المخبر الكيميائي هو انا صممته لمرحله تعليم اساسيه. حلو. بدايه انا كنت عم بفكر انه اطوره، بس حاليا هو شو بيساوي؟ بيعمل فينا نضيف معادلات وعناصر كيميائيه على بعضها من ضمن القوائم. يسوي كليك على شنو يسوي كليك يطلع شاشه مو؟ لا هلا هذا بس صوره، هي ما في صوره، ما في، لا هي صوره بس. احنا نشوفها هني عن قرب. عندنا قاروره وعندنا مواد كيميائيه. أيوة. موجوده. أيوة. في البطول هذيلا. تمام. هو هذا 2 دي بس، ولكن بتحس انه هو 3 دي صحيح. كمظهر، معطيني الانطباع. تماما يعطيك انطباع. طبعا هذا برمجته كانت اكشن سكريبت 3. حلو. اكشن سكريبت 3 اي سي 3. نعم، على الفلاش. حلو. فلاش كمان متطور يعني. طبعا هو الفلاش او اكشن سكريبت 3 خلينا نقول تحديدا متطور في مجال البرامج التعليميه educational. صحيح صحيح. لان بعض المختبرات يمكن بعض التفاعلات الكيميائيه تكون خطيره على المتعلمين. فهذه برامج تحمينا تماما. شنو هذا التطبيق الجديد اللي وراه؟ قبل لا اروح حق التطبيق دكتور، هذا عفوا التطبيق مال المختبر هل يصير للفيزياء ايضا؟ يعني مثلا انت ولا سويتها بس لماده الكيمستري الكيميائي؟ طبعا فينا نحط اي مجال بدنا اياه، مثل البرنامج كنت بتحكي عليه من شوي اللي هو الكراج مثلا، كراج السيارات اللي فيك تعمل فحص، فيك تحط فيه كثير له مجالات. مثلا مجال الفيتشرز يصير اكثر يعني. طبعا ممكن نطور فيه ونسوي فيه مثلا الفيزياء او الكيمياء، او نضيف عناصر جديده اكثر. انت لما تستخدم اي لغه استخدمتها في اكشن سكريبت 3. اكشن سكريبت. زين، هل اكشن سكريبت سهله انك تحط فانكشنز اخرى في هذا المختبر؟ طبعا اجباري، يعني هو بشكل طبيعي مفروض المبرمج او اي مبرمج وقت يعمل تطبيق او برنامج لازم يحاول انه يكون تطبيقه قابل للتطوير، يعني بحيث انه يكون شغله اوبجكت اورينتد، بحيث انه يتذكر يستخدم مثلا فانكشنز او ميثودز مثلا يرجع يستخدمهم بسهوله اكثر، او يحط تعليقات ضمن الكود. تعليقات جدا مهمه في الكود لحتى المبرمج يعرف حاله بعد زمن شو هو، انه هالقطعه البرمجيه شو هدفها اللي بعدها. خوش، اذا هذا موضوع البرنامج هذا. زين، احنا بدنا يكون برامج اخرى تفاعليه تكون مفيده بالنسبه لنا بشكل او اخر. استاذ انس، احنا عندنا برنامج اخر عندك موجود، يحط لنا الشاشه لو سمحت. This is تشفير الملفات، كلمنا عنه. خلي هذا تشفير ملفات مهم جدا، خلينا نشوف. تشفير ملفات هذا برنامج اذا انت عندك مثلا مجلد في ملفات مهمه لك، هذا بيعطيك انه بتختار المجلد اللي بدك اياه وبتعمل له عمليه تشفير. فبضيف مفاتيح وضمن خوارزميات دي اس اي
او RSA مثلا، هذا بيشتغل على DSA خوارزميه. هذه واحده من الخوارزميات. نعم مشهوره كثير يعني. حلو. فيك تستخدم انت خوارزميه تشفير يعني على كيفك، ويشفر لك كل الملفات اللي موجوده طبعا بقلبه. في حال صار اي تعديل، في حال صار هي الملف، هذا البرنامج اللي بعده اللي قبله هذا غير شيء، في حال صار اي تعديل على اي ملف من الملفات بيعطيك رساله صار في discrepancies. نعم، صار عندك انه في تعديل على الملفات تبعك، لازم تحدث عاد عمليه التشفير. جميل تماماً. جدا. تماما. كاني شفت عندك تطبيق حق المحامين ايضا. ايوه هذا تطبيق. شنو هذا البرنامج المحامي المحترف؟ هذا برنامج يعني انا بالنسبه لي لسه بدي صار اطوره اكثر يعني. هو برنامج فكرته انه بيضيف مثلا هو يعني هدفه الرئيسي الفوتره تقريبا، وكمان بالنسبه كمان بشكل اخر انه يعرض مثلا قوانين، اذا في قوانين مثلا معينه للمحامي ممكن يساعده مثلا. وكمان الوقت فيه كثير مهم. حلو. الوقت فيه كثير مهم. انا حبيت اركز على قصه الوقت، لانه جلسات المحامين ممكن تكون في لها وقت معين، فلازم يكون في لها تنبيه. اليرت بيعطي المحامي انه في عندك جلسه فلانيه بالتاريخ الفلاني. حلو جميل جدا. وكذلك الفوتره مثلا، اذا انت عندك مثلا الفوتره على كل جلسه من الجلسات، انا عندي قضيه مثلا فلانيه بالمحامي الفلاني بالمحكمه الفلانيه. نعم. وهالقضيه في عده جلسات، فكل جلسه بدها فوتره وبدها ريبورتنج لهالفاتوره، فهذا يعني مجاله. والله الدكتور انور يحب هذا النوع من البرامج وعنده افكار وايد عجيبه عليها. طبعا انا ودي اعرض شيء دكتور. شنو يبغى اللي عندك؟ راح نعرض الروبوت فايتنج، نتكلم يا على سلام عليك. انا ودي خلينا نشوف الشاشه مع بعض. يلا راونا. زين. حلو. تواتش 24 اور روبوتس باتل ات اوت. زين. شوف شلون هاي المصارعه ما بين قاعدين مصارعه الروبوتات. هذا قاعد يستعرض قوته. قاعد يستعرض بالحلبه. هذا كل واحد قاعد يقول الحين يجرب الوضع. زين. نعم. شايفين؟ يعني يبي لهم القبقب يغني يا ليل يا عين يا ليل. الشاشه الظاهر كان زين الدكتور. المهم يراوينا الروبوت فايتنج هذا على ما نكمل ويا الضيف، لان هذه راوينا لكم اليوم البرمجه شلون هي مهمه جدا في هذا العالم حقيقه. اليوم كل شيء صار روبوتات، بدال لا تصير مصارعه حقيقيه اللي احنا تاذي البشر يمكن وفيها عنف، خلي تصير بالسيارات او روبوتات. هذا اهون بكثير من رؤيه دم وغيره. فبالتالي راح تكون الروبوتات الفايتنج هذه وفيها مسابقه عالميه ترى، وفيها يعني كلب خاص للروبوت فايترز هذيلا. فبالتالي دكتور هذه مهمه جدا اذا جهزت عندك. اشوفه انت مطلع لي ليتل بيلدرز كونستراكشن جيم. اي هذا سوفت وير، حط لي اياه على الشاشه. خلينا نشوف الشاشه. عندنا سوفت وير جيم حق الاطفال يبنون فيه العابهم. نعم. هذا اللي مساعة كلمتنا عنه. هذا مساعة واحد. هذا يعني شوف هذا للاطفال، هذا واحد ثاني ايضا. نعم. شنو يسوي هذا؟ شوف قاعد يسوي الجيمز، يتعلمون يركبون البوتس هذه، يسوونها بطريقه حلوه. شايف؟ يعطيهم الافكار الحلوه شلون الحفاره هني تحفر وتحطها. شايف البرنامج هذا ايضا اللوري مشى. هذا الانجينير هناك السيفتي انجينير. والله ليش لا تعطي الاطفال خبره افكار في حلوة مجال البرمجه، وتعطيهم الافكار. شوف شلون يفهمون الواقع. شوف الحين طلع الماي من الارض. نعم. انزين شلون الماي يعني لازم يسكرونه. ضرب له بايب. ايوه. صلح البايب راح قاعد الحين قاعد يكمل عملية الحفر. والله هذا برنامج جدا مفيد صراحة. بعد عندك قبل شوي قلت لي دكتور اكس. دكتور محمد. شنو هذا دكتور؟ والله خلينا نشوف هذا الحين قدامنا احنا. هذا تطبيق تحمله. ايضا هم نفس التطبيقات مالت شو اسمه الروبوتات. شلون تبني الروبوت، وايضا احيانا يصير مثل طبيب، يعني هو بس هو مو طبيب، هو عبارة عن معمل. زين. معمل لبناء جسم الروبوت. نعم، مثل الطبيب اللي يكشف الامراض. تركب له عيون، تركب له اقدام. برافو عليك. يركب مثل جسم كامل ويسويه، وهو عباره عن تطبيق حلو وظريف ومفيد ايضا.
زين والله هذا لو يحط لنا المخرج يعني يركز على الشاشه دائما في نظريتين، في روبوت بو عين وروبوت بو عينتين. اي هو تختار دكتور وليش؟ انا اختار بعيون جميله. بعيون جميله؟ ما لها مثيل. يعني قصدك تقول بعيون فتانه؟ بعيون فتانه. يعني اي لون؟ الاشقر يا حلاته. الاشقر يا حلاته؟ شنو هذه؟ ما هذه اغنيه جديده. لا هي طلعت كذي يعني ما علي. زين. نعم. طبعا الروبوت بعين يخوف. يخوف؟ لا دكتور بالعكس شكله حلو. لا اي كانه جاي من المريخ. من المريخ بعين واحده انا حسبالي كذي. خصوصا اذا لابس عدسات خضر ولا هذا. لا سوق لا سوق يمشي وينجح يعني. بس هي هذه الروبوتات احنا نطرحها حقيقه لعيالنا يستفيدوا منها. هذه تطبيقات ذكيه جدا تعلم المهارات وتعلم الامكانيات، بحيث ان شايفينها يعني هي حقيقه لها قدره وفيها جيم مشابه لها يعني ايضا. وشوف الريتنج مالها جيد جدا. صحيح دكتور الريتنج مالها معطينها 5 نجوم ما شاء الله. اي يعني 2900 شخص. الريتنج مالها 3.6 اوت اوف 5 يعني هذا تعتبر رقم مفيد جدا ورقم في اقبال من الاهالي. اي في اقبال، وايضا هذا يساعد ان الناس تستخدمه. ليش لا؟ وايضا ينمي المهارات. حلو. وما في خوف انه والله التطبيق يضيع وقت ولا ما يضيع وقت، لا هذا ينمي المخ باستخدام الاوبجكت. استخدام ما في مثل ما قال المهندس تو انس، الاوبجكت اورينتد هو بروجرامينج اليوم هو التوجه العام. الناس ما تبي تسوي هارد كودينج، ومو بالضروره تعرف النتيجه. هي الواحد مو شغله يسوي سيلكت ويكتب موف ولا الانستراكشن الدقيقه. اي نعم مهمه الواحد يعرف الكونسبت مالها على اساس لما يبي يبرمج يقوم فاهم شنو البرمجه. ولكن الهدف من هذا كله شنو؟ الهدف انه تبني تطبيقات ذكيه وتستوعب الانفايرمنت ويكون عندها نوع من الادابتابيلتي للسيلف، تقدر تستوعب شنو الانبوتس، تاخذ القراءات، تستشعر، وهذا كله مهم دكتور بشكل مفيد او اخر. قبل شوي انس تتكلم على الذكاء الاصطناعي. هذا الفيديو اللي عندنا على الشاشه هذا روبوت يحل الروبيك كيوب في 20 ثانيه. شوف كبسه الزر. كبسه الزر يعرض لك الحل ببطء، بس في الوقت الحقيقي 20 ثانيه يحل اصعب مساله. يعني خلني اعيد لك الفيديو بس عشان تشوفونه. اشغله طاطا سرعته سريع جدا. شوف السرعه. خلال 2 3 ثواني يحل الروبيك كيوب. هذه برامج الذكاء الاصطناعي، ما اهميتها في عالم البرمجه؟ برامج الذكاء الاصطناعي كثير مهمه. نعم. وهي اساس التكنولوجيا الحاليه. كل شيء تكنولوجيا حاليه اساسها الذكاء الاصطناعي. بس للاسف عندنا شوي بالبلدان يعني بشكل عام الغرب تفوقوا فيها كثير مثل اليابان وامريكا وغيره. نحن بالنسبه لنا كمان الذكاء الصنعي كمان في عندنا كثير مبرمجين اقوياء في الذكاء الصنعي عادل. بس ولكن يا ريت يكون في اكثر اهتمام في هالمجال، يعني من الناحيه التطبيقيه في المعامل يكون في معاهد خاصه بالذكاء الصنعي لحتى يعني نطور اكثر. فهي وجهه نظري بالنسبه للموضوع، يعني هي اساس التكنولوجيا الذكاء الصنعي. اوكي ممتاز يعطيك العافيه. شكرا جزيلا. اتصور وصلنا الى ختام حلقتنا لهذا الاسبوع. شكرا جزيلا استاذ انس. شكرا جزيلا يعني على وجودك ويانا. ان شاء الله تكون يعني نشوف لك تطبيقات حلوه في المستقبل. ان شاء الله باذن الله. ويعطيك العافيه. الله يعافيك يا رب. الله يعافيك. شكرا. اذا بهذا نكون اعزائنا المشاهدين قد وصلنا معكم الى ختام حلقتنا لهذا الاسبوع، على امل اللقاء بكم في الاسبوع القادم. حتى ذلك الحين تقبلوا تحيات فريق الاعداد والتقديم، محدثكم وزميلي المبتسم دائما واللي قاعد على شمالي الدكتور محمد الملا، وجميع العاملين هني في المركز العلمي ومن سياره البث والنقل، مخرجينا جنان دشتي وخالد مطر، كلهم يقولوا لكم مع السلامه وفي امان الله.